أحبطت القوات المشتركة تحركات لميليشيا الحوثي تستهدف أمن وسلامة الملاحة الدولية في البحر الأحمر. وأفاد الإعلام العسكري بأن وحدات الاستطلاع في القوات المشتركة بمحور الحديدة رصدت تحركات ومحاولة استحداث مواقع للميليشيا المدعومة إيرانيا في ساحل التحيطة وتحديدا الجبلية والفازة، وسرعان ما تم التعامل معها، مؤكدا أن الوحدات المرابطة في خطوط التماس حققت إصابات مباشرة في الأهداف المرصودة بالسلاح المناسب، وأجبرت عناصر الميليشيا على الفرار إلى مزارع المواطنين التي حولتها إلى خنادق وأنفاق.